عسلامة أبو بكر، معنا خولة الرشيدي. خولة توا موجودة في المنطقة متاع الحرس الوطني في قفصة، باش ناخذوها شوية لأنه توا موجودة تحت ذمة التحقيق، سرقنا شوية وقت من عندها. مرحبا بك خولة. وبيك، يعيشك. مرحبا للا خولة رشيدي، donc première année mastère français في كلية الآداب بمنوبة. باش نرجعوا شوية على اللي صار ولت البارح، كنت في مجموعة من الطلبة وقت اللي الطفل طلع على السطح ونحى علم تونس وحط العلم الأسود. هل أنك معناتها شنو اللي خلاك تطلع وقتها خولة من دون الطلبة الكل اللي كنت واقفة معاهم؟ والله خاطر معناها اول حاجه الناس كلها سكتت، وهذه حاجة ما يتسكتش عليها. معناها normalement بلادك اقل حاجة الواحد ينجم يعملها انه معناها يكون فخور بالعلم نتاعها. معناها هذه من اعز الحاجات اللي العبد معناتها فرح بها في الثوره، معناتها خاطر علم تونس ترفع وفرحنا به الناس الكل والعالم اجمع. معناتها توا معناتها هذه normalement حاجة اللي يكون معناتها يعتز بها ويفرح بها برشا برشا برشا. normalement حاجة كيف هكا، ما سامحوني في الكلمه، ما تتذلش معناها وكهو معناها. خولة، قلت لي الناس الكل سكتوا، معناتها ما كانتش فما حتى هكا des réactions محتشمه، معناتها نتاع قاعد يعمل السيد؟ الناس كلها كي شفنا هكا معناها الناس كلها بدات تصيح وتعيط وكل شيء، لا لا ما يجيش. وانا واحدة من الناس اللي عيطت وصحت معاهم، ما معناها لما نتجرأ وطلع كي بصراحة معناها لوجت باش معناتها نجم نمنع الشخص هذاك باش معناتها يعمل هكا. وليت معناتها مديت ساكي لصاحبتي وطلعت من الشباك، طلعت معناتها وباش نرجع في نيتي مانيش باش نحي لهم ال drapeau نتاعهم، معناتها هذاك في نيتي باش يحل علم تونس يخليه محطوط بجنب ال drapeau نتاعهم اللي حطوه، خاطر بنا حق معناها تنحي علم بلادك وتحط معناتها علم اخر؟ après tout معناتها راك جنسيتك تونسية وراك معناها تونسي، والعلم هذاك معناها ما فيش حتى حاجة معناها خايبة باش توصل تنحاها ولا باش توصل معناها ولا معناها. خولة، معناتها بعض الناس الملتحين معناتها كانوا موجودين parmi الطلبة قدام كلية الآداب بمنوبة، معناتها كنا نعرفوا أنه كانوا عندهم أسلحة بيضاء، وهذايا شفناه حتى في les vidéos. الطفل بيدو اللي فوق السطح، معناتها أنت ما كنتش تعرف إذا كان عنده سكينة وإلا لا، كان ينجم يكون عنده كما ينجم يكون ما عندوش، معناتها وطلعت malgré tout تشعبت معناتها وانت ماكش عارفه شنو ينجم يصير وقتها. آه نعم، صحيح، معناتها طلعت ومعناتها خاطر كيف ما الادرينالين كي تطلع العبد ما ينجمش يشد روحه في حاله غش، معناتها خاطر ça y est تغششت وما عادش نجم نعمل كيما معناتها ما عادش نجم نوخر، ما عادش نجم معناتها ça y est قدمت، ما عادش نجم نوخر، طلعت. لكن كيف معناتها كيف دزني عرفت قيمة ال violence معناتها اللي نتاع طفل. اما معناتها الحمد لله معناتها صحيح ما جبدش عليا لا سلاح ابيض لا حتى شيء، فما juste barre نتاع لوح في القاع هزها، معناتها ما ضربنيش بها، خاطر الولد الوحيد معناتها محمد وليد قرا معايا في قفصه، الوحيد اللي تجرأ وطلع حزني معناها من العركه هذه وكهو معناها. والباقي اللي طلعوا الحق طلبوا مني هما سماح وراو يعملوا لي معناها لا لا خوك خوك وغلطت وندري شنو. كيف طلعت خوله باش ترجع العلم نتاع تونس، شنو اللي قلت للطفل؟ الحق هم يتهموني، معناتها هم يدعوا اني شتمت الطفل، ما شتمتش وما بالعكس وما حبيتش نحي العلم الاكحل نتاعهم. نعمل له سيد علم بلا حق تنحي في علم بلادك، بلا حق معناتها تهبط في علم بلادك، مش من حقك، حل خليه. وقت اللي نشاور بصبعي déjà ظاهره في الفيديو، وقت اللي نشاور بصبعي نعمل حل معناتها علم تونس، وكي تحب خلي بحذاه ال drapeau نتاعك ما فيها حتى مشكلة. يا اخي هو دزني، معناها هذاك اللي صار معناها. دزك ما قالك حتى شيء؟ معناتها كي دزك juste معناتها طيحك وكهو، ما قالكش حاجة؟ ما شتمنيش، ما يعملي برا مش يهبط خير لك وكل شيء، معناها كلي ما وقعش بيناتنا معناها كلام معناتها يجرح ولا حاجه، اما معناتها juste معناتها كلي. حب يغصب عليا باش نهبط وكهو، معناها بنا حق معناها تجي وتتجرأ وتتكلم معايا. وبعد حتى اصحابه كيف لاموا عليا، عمل لهم هي معناتها اللي دزتني الاولى، ما دزت حد معناها، ما دزيتش انا، معناتها الطفل juste طلعت حبيت نمنع من le fait انه يسكر معناتها علم بلاده، يطويه هكا، يلويه معناتها على الفوتو، يحط في بلاصتها العلم هذاك. après tout العلم الصحيح نتاعهم فيه كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله، ونحن الناس كلنا مسلمين ونشاهد ونعرفوا ربي وكل شيء، معناها مش مانيش معناتها اللي يلومني على خاطرني بالعكس، معناتها في نيتي ما طلعتش نحي drapeau نتاعهم لكحل، في نيتي طلعت خاطرني متغشه كيفاش عمل هكا العلم تونس وكهو معناها. دزك وطيحك خولة وعاودت قمت malgré tout، معناتها الاخر دقيقة متشبثة بالموقف نتاعك. اي صحيح، الاخر دقيقة معناها، خاطر ما معناتها حاجة كيف من هكا العبد ما ينجمش يسكت عليها وكهو، خاطر علم بلادك هذيك الحاجة اللي تمثلنا، وحاجة كيف من هكا ما يلزمهاش تتمس، بالعكس يلزمنا نكونوا فخورين بها وكهو. معناها كي يشوف عبد حاجة كيف من هكا يلزم يمنعها وكهو. هذه معناتها من اقل الحاجات اللي يعملها اي معناتها مواطن تونسي، معناها اي واحد فينا، تنجم تكون امراة، صغير، كبير، معناتها يلزم معناتها ما يخليش حاجات كيف من هكا تصير في بلادنا وكهو معناها. واضح. طلعوا اولاد اخرين من بعد، نشوفوا في الفيديو زاد خوله، ما كناش نراو فيك بالكدا في وسطهم، شنو اللي صار لك بالضبط في الوقت هذاك؟ في وقتها حبوا يحكوا معايا، معناتها من زملائه هو حبوا يحكوا معايا، يعملوا لي راهو خوك خوف، سامحوا امان، معناتها غلطت غلطت ومش بالعاني مش بالعاني مش بالعاني. بقيت معناتها شاده في رايي، ويعملوا لي هاك انت معناتها اللي دازته الاولانيه، ما دازت حد معناها، خاطر بالعكس معناها في نيتي لاني باش نضرب، en plus طفله ما عنديش معناتها جهد باش معناتها نوصل الضرب انا وطفل، معناها خاطر معناها صحيح معناتها بنت قفصه، وقفصه معروفة عبادها معناتها حقيين، اما معناتها انا واحدة من الناس معناتها في نيتي اني باش معناتها نستر علم بلادي وكهو. تصرفت كيف ما يلزم يتصرف اي عبد، معناتها اي مواطن تونسي وكهو، معناها ما نجمش نحكم وكهو. معناها غايتي وقت اللي عملت هكاك معناتها في وقتها معناها مانيش باش نعاقب الطفل حتى شيء، juste معناتها باش نفيقها على روحها وكهو كيف ما يقولوها، معناها مش. هل انه بالمجد خولة جاوك تهديدات بالقتل؟ لا، ما الحق معناها خاطر ما خليتش الفرصة لحتى حد باش يوصل معناتها يهددني، خاطر تليفوني معناتها مسكر وما اتصل بيا حتى حد، معناها déjà معناتها ال numéro ما مسكر. هل انه بوك وامك معناتها جاو بالمجد روحوا بيك معناتها فيسع فيسع، حبوا يلقفوا الحكايه؟ امي وبابا في قفصه، ما عندي اخوتي في تونس زوز ولاد. الحق معناتها في الليل جاوني هزوني بت بحذاهم، و le lendemain معناتها روح بي اخويا الكبير، ما حبش يخليني غادي، روح. علاش خوله؟ خاطر ما معناتها pour éviter بالك معناتها تنجم، خاطر تنجم تصير لي حاجه، معناتها on sait jamais، الواحد ما يدريش، باش الواحد يبعد عن المشاكل. انا معناتها يبعد، حب يبعدني وكهو معناتها. خولة، انت توا موجودة في المنطقة نتاع الحرس الوطني في قفصة، بداوا معاك التحقيقات؟ تسمى بدا، مازلنا ما بديناش رسميا، اما معناتها en cours. عندك فكرة إذا كان قاعدين يحققوا مع السيد زاد في نفس الوقت، هل أنه معناتها القضية خذت معناتها مجراها وإلا لا؟ ما عندي حتى معناتها ما aucune idée، معناتها خاطر مازالوا يحبوا يسمعوا كلمتي الاولانية ويحبوا يتاكدوا، يحبوا يعملوا لي فحص طبي، ومن بعد معناتها نشوفوا شنو بالضبط معناتها الحكايه. واضح. خولة، هل بالمجد استدعاك الرئيس في الأيامات الجاية باش تمشي تقابله؟ والله بكري سمعت بها معناها. سمعت بها منين؟ والله معناها من اللي السيد اللي جاني باش يستدعاني للمركز. قال لك راهو الرئيس يحب يقابلك، وقتاش؟ عندك des détails معناتها على المقابلة هذه ولا لا؟ ما زلت ما عرفتش اكثر على الحاجة هذه، معناها ما زلت حاجة معناتها je suis pas sûre منها، ما نجمش نحكي فيها، معناتها ما نجمش نحكي في حاجات مانيش sûre منهم. معناتها على الاخر. خولة، معناتها ممكن السؤال الاخراني، نعرف اللي انت تو على ذمه التحقيق معناتها وما عندكش برشا وقت. خولة، معناتها ما نعرفش لو كان دخلت شوية sur فيسبوك، على تويتر، معناتها على الشبكات الاجتماعيه، شفت معناتها le buzz هذه، معناتها بلغه الاعلام le buzz اللي عملوا الموقف نتاعك اليوم. معناتها برشا يراو فيك l'exemple نتاع المراة التونسيه، l'exemple نتاع الوطنيه، l'exemple نتاع الرجوليه بين ظفرين، لانهم حتى نساء نجموا يكون عندهم مواقف شجاعة زاده. هل انك tu réalises اليوم معناتها شنو اللي عملت، ولا مازالت الحكاية كاينها هكا كالحلمه؟ والله معناتها نجم نقول هو اليوم معناتها بالذات وين بالرسمي معناها بديت نستوعب في اللي صار. البارح معناها j'étais encore sous le choc، معناها ما نجمتش. معناتها déjà اليوم وين بديت نتفكر في حاجات صاروا لي، بديت نتفكر في برشا حاجات معناتها اللي امس نشوف فيهم flou، encore flou. معناها اليوم وين وضحوا لي اكثر وكهو معناها. نخلي لك le dernier mot خولة، معناتها لشكون تحب تكلم، le message اللي تحب تعديه للي تحب، معناتها سواء للطلبة، للإدارة، للحكومة، للرئيس. تفضل خولة. أنا نطلب من أي مواطن تونسي معناتها وننصح باش ما يخافش، ما تخافوش، ما فماش شيء يخوف. معناها كي تشوف هكا معناها حاجة كيف من هكا معناها تتمس فيها بلادك، تتهان فيها بلادك، ما تسكتش وكهو. معناها vas-y fonce كيف ما نقولها، معناها ما عندك مناش تخاف وكهو. معناها اللي باش يصير يصير، كان متنا كان حينا، معناها après tout معناها هذاك اللي مكتبنا في الدنيا هذه وكهو. لا للخوف. واضح، لا للخوف. خولة رشيدي، سامحني خولة، juste هكا une question عطاير، مستانسة تتشعبط معناتها كي كنت صغيرة هكا؟ هالتشعبيطة نتاعك اللي سريعة نتاع professionnel معناتها؟ لا والله لا، مانيش مستانسة. صاحبتي déjà تضحك عليا، ديما تعمل لي انا j'aurais mis معناتها une vingtaine d'années باش نطلع معناتها pour escalader un mur هكا. عملها معناتها خاطر c'est normal، معناتها encore une fois نقول هي l'adrénaline كيف تطلع راهو العبد معناتها يتغشش وما عادش ينجم يعمل، معناتها ما عادش ينجم ي reculer وكا on peut plus reculer في حاجة كيف من هكا. واضح. خولة رشيدي، شكرا، شكرا ليك، شكرا لي اعطيتنا شوية من وقتك. bon courage، à très bientôt ان شاء الله.